السلام عليكم. اليوم غنشوفو الصفحة 150 Unité 5 الوحدة الخامسة. Je lis أقرأ. Comment réaliser une affiche كيف ننفذ une affiche واحد الملصق sur حول la pollution de l'eau حول تلوث الماء. Matériel يعني الأدوات à préparer اللي خصنا نوجدو نجهزو avec مع tes camarades الزملاء ديالك اللي كيقراو معاك في القسم. شنو خاصنا؟ une grande feuille blanche ورقة كبيرة بيضاء. crayon de couleur bleu clair قلم الرصاص ولا ملون يكون عنده اللون ملون يكون عنده اللون أزرق فاتح. un stylo feutre noir قلم ديال لبدي ستيلو فوتر معروف نوار اسود. ان تيوب دو كول هو داك الاسطوانه ديال الصاق ديك الكولا اللي كتكون دايره بحال الاسطوانه. دي زوبجي ادوات ولا اشياء. دي زوبجي مثلا بوشون يعني دوك البوشونات ديال المناضه ولا غلاق المناضه. اون بلاستيك ديال البلاستيك. بوشون دي كانيت دوك الغلاق تاني ديال الكانيت ديال دوك المناضة ديال القصدير كانيت. بو دو ساشي اون بلاستيك طريفات شويه ديال طريفات ديال الساشيات ديال البلاستيك بحال دوك الشامبونات ديال 10 ريال هادي طريفات ديال الساشي اون بلاستيك. كوبو دو بوا هما ديك طريفات ديال الخشب دوك الرقائق ديال الخشب ولا الرقاقات ديال الخشب. مورسو دو تيسو هو طريفات ديال العاود ديال الثوب شويه ديال الثوب. كملوا. ايطاب ا سويفر شنو هما المراحل اللي خصنا نتبعوها لي زيتاب ا سويفر. اولا شنو عندنا المراحل اللي خصنا نتبعو. قالك ديسين رسم اون غروس غوت دو قطرة ماء كبيرة ضخمة. قطرة ماء كبيرة غروس غوت دو سور فوق لا غروند فوي بلونش فوق الورقة البيضاء الكبيرة. لا غروند الكبيرة الورقة البيضاء. كولوري لون سيت غوت دو هاد قطرة الماء اون بلو كلير بالزرق الفاتح داك الملون اللي خدينا زرق فاتح اون بلو كلير. ثم ثالثا شنو غنديرو. ديسين اون بوش رسم فم et des yeux وعينين à cette goutte d'eau. هاد القطرة ديال الماء اللي لونتيها بالزرق رسم لها واحد الفم ورسم لها عينين. ajoute lui des larmes بالنسبة لهادوك العينين اللي رسمتي ديك قطرة الماء دير فيهم شي دمعات. ajoute lui des larmes دير شي دمعات في العينين ديال ديك قطرة الماء باش نبينو أن القطرة كتبكي حزينة. رابعا كول لي زوبجي لصق دوك الاشياء الملوثه بوليون اللي كتلوث مثلا دوك البوشونات اللي جمعتي ديال دوك البوشونات ديال البلاستيك ولا ديال الكانيت داك الطريفات ديال الخشب البلاستيك دوك الطريفات البلاستيك داك الثوب اكسيتيرا الى اخره. المهم داكشي اللي كيلوث. اوتور دو لا غوت دو ديرهم دايرا بها. اون او دو لا فوي في الفوق ديال الورقه. اكري en majuscule كتب بحروف كبيرة les phrases suivantes الجمل التالية. شنو غتكتب؟ كتب في الجملة الأولى قول l'eau est précieuse الماء ثمينة في الحقيقة لأن الماء مؤنث فرنسية ثمينة pour tous لنا جميعا للجميع. هنا il ne faut pas la polluer ما خاصناش نلوثوها. برافو أخيرا برافو عليك راه أنت كملتي تيا فيني. هذاك الشيء اللي قلناه ها واحد شوفوا الملصق هنايا انا نكبروا لكم شويه باش تشوفوه. هو قالك رسم قطره ديال الماء كبيره في الورقه البيضاء قال لك لونها بالزرق فاتح. قالك من بعد رسم لها فم وعينين من بعد زيد دميعات للعينين من بعد لصق دوك الحوايج اللي كيوسخوا ميكات خشب غلالق مسامر لي بوبال
وفي الفوق ديالها كتب الجمل هي l'eau est précieuse pour tous وهنا il ne faut pas la polluer. مفهوم؟ هذاك الشيء اللي طلبوا منا. نكملنا نعاود القراءة ديال النص. Matériel à préparer avec tes camarades. Une grande feuille blanche, crayon de couleur bleu clair, un stylo feutre noir, un tube de colle, des objets, bouchons en plastique, bouchons des canettes, bouts de sachets en plastique, copeaux de bois, morceaux de tissu. Étape à suivre. Dessine une grosse goutte d'eau sur la grande feuille blanche. Puis, colorie cette goutte d'eau en bleu clair. Dessine une bouche et des yeux à cette goutte d'eau. Ajoute-lui des larmes. Colle les objets polluants, bouchons, bois, plastique, tissu, etc. autour de la goutte d'eau. En haut de la feuille, écris en majuscules les phrases suivantes. L'eau est précieuse pour tous. Il ne faut pas la polluer. Bravo, tu as fini. Je répète lentement, mot par mot. Matériel à préparer avec tes camarades. Une grande feuille blanche. Crayon de couleur bleu clair. Un stylo feutre noir. Un tube de colle. Des objets bouchons en plastique, bouchons des canettes, bouts de sachets en plastique, copeaux de bois, morceaux de tissu. Étape à suivre. Dessine une grosse goutte d'eau sur la grande feuille blanche. Colorie cette goutte d'eau en bleu clair. Dessine une bouche et des yeux à cette goutte d'eau. Ajoute-lui des larmes. Colle les objets polluants, bouchons, bois, plastique, tissu, etc. autour de la goutte d'eau. En haut de la feuille, écris en majuscules les phrases suivantes. L'eau est précieuse pour tous. Il ne faut pas la polluer. Bravo, tu as fini. Tu as fini. الآن ندوزو لتحت. Je révise des sons. أراجع أصواتا. تابع. Dans chaque paire في كل جهة encadre la lettre. دير لنا مربع على الحرف qui fait changer le sens du mot اللي كيغير لنا le sens المعنى ديال الكلمة في كل جهة. مثلا هنا عندنا بلونش، هنا بلونش. شكل حرف راه كل كلمة عندها معنى مختلف. شكون الحرف اللي كيخلي لنا هذا المعنى يتغير؟ مثلا بلونش هي بيضاء. هانت بلونش
بيضاء. هنا بلونش هي ديك الخشبة، بلانشا كيقولها النجرة، كيقول بلانشا، قال لي ديك بلانشا خشبة. هنا نوار كحلة ولا كحل، هنا كحل كحل. هنا فواغ رأى، نوار فواغ أسود. هنا فواغ شاف، رأى شاف بعينيه. هنا كول هي اللصقة واللصاق، الكولا هي اللي كتغير. وهنا فول هي اللي كتغير لنا المعنى، فول هي الحمقى، فول حمقى. تيوب هو التيب هو داك التيو بحال الأسطوانة، تيوب. وهنا كوب مكعب، كوب هو اللي كنعبرو به السعات ديال هذا، كنقول 1 متر كوب، متر مكعب. هنا ساشي هو داك الميكا بحال داك اللي كنديرو فيها كيس، هو كيس ديال الميكا كنديرو فيه دابا كنديرو فيه شامبان ولا هذيك ساشي. وهنا كاشي هو داك الطابع، كيكون اما عند مدير المدرسة اما عند رئيس شي جمعية، كاشي داك اللي كيطبع به، كاشي الختم. هنا غروس غليظة ولا كبيرة. هنا بغوس هي ديك اللي كنمسحو بها السبورة، بونجا كنمسحو بها السبورة، ولا ديك الشيتة السنان اللي كنغسلو بها سناننا، بغوس. ندوز اللي موراها. شوف قالك جو لي اي جو كومبخون، اقرا وافهم. قالك غولي اربط لو ديسان هاد الرسم او تيتر كي بالعنوان، العناوين هادو كي لوي كوريسبون اللي يناسبو. ربطنا هاد الرسم بالعنوان اللي كيناسبو من هاد العناوين بجوج. العنوان الاول شنو قالك؟ هاد الرسم كيدل على كومون رياليزي، كيف ننشئ ولا ننتج ولا نصنع اون افيش، واحد الملصق سور لا بوليسيون دو لو، حول تلوث المياه. وهنا العنوان الثاني قال كومون اكريغ، كيفاش نكتبوا اون استوار، قصه، نكتبوا قصه سور لو فواياج، على السفر ديال دون غوت، ديال القطره ديال الماء. واش هاد الملصق كيهضر لنا على السفر د قطره الماء، ولا كيفاش نهضروا رياليزي اون افيش سور لا بوليسيون دو لو، ولا هذا ملصق على تلوث ديال الماء. اذا الصحيحه هي الفوقانيه، ملصق على تلوث المياه. مفهوم؟ ندوزو ثانيا نشوف شنو مطلوب منا. ثانيا السؤال داك لي لي فراز، نقراو هاد الجمل. بوي ومن بعد اكري، من بعد كتب فغي صحيح او خطا او فو. قال لك il faut dessiner une petite goutte d'eau، خاصنا نرسمو واحد القطره ديال الماء صغيره. واش خصنا نرسموها ولا ما نرسموهاش؟ فغي خصنا نرسموها في لافيش. موراها شنو الجمله اللي كتقول؟ il faut coller les objets dans le dessin de la goutte d'eau، خاصنا نلصقوا دوك الحوايج ديال اللي كيلوثوا في الرسم، في هذا الرسم، في هذه الورقه البيضاء ديال قطره الماء. نعم فغي خاصنا نلصقوهم. الجمله الاخيره قال لك لا غوت دو، قطره الماء، اي كونطونت، سعيده، قطره الماء سعيده، فو خطا، قطره الماء حزينه. ما يمكنش تكون سعيده وهي كتبكي بالدموع ومقلقه من التلوث. لاحظتوا؟ اذا ندوزو دابا جو لي اي جيكري، السؤال رقم 3. شوف شنو مطلوب منا. انتبهوا هنا خطأنا فاش وقفت الفيديو وشت عاود رجعت للنص، لقيتنا باننا حنا غلطنا. هنا il faut dessiner une petite goutte d'eau، لا ماشي بيتيت لان كاينه في النص تما فين تنبات كاينه غروس، اذا هذه فو غروس، خصناش نديروها صغيره، خصنا نديروها كبيره، نقطه ديال الماء كبيره. هنا ثاني il faut coller les objets dans le dessin de la goutte d'eau، انا نويت بانها كامله عليها كامله، لا ماشي dans le dessin autour، اذا فو نكتب اوتور ثاني. اذا فو قال لك دور عليها دوك الحاجات اللي كيوسخوا، اذا هادو كاملين فو. هادي علاش فو قلنا هنا فين كيداير لنا البياج، ما تنبهش لنا هاد الفخ، لا غروس غوت دو ماشي بوتيت. هنا ثاني اوتور ماشي
ماشي دون لو ديسل، ماشي وسط هذيك كاين دايره بها، يعني داكشي علاش فو هادو اللي تقريت النص عاد شفت بانها غلط. ندوزو ثالثا، قال لك écris une phrase pour répondre aux questions. كتب لنا جمله باش تجاوب على السؤال. السؤال شنو فيه؟ pourquoi la goutte d'eau est-elle triste؟ علاش قطرة الماء حزينة؟ لا goutte d'eau est triste، هذه صفحة 150. حزينة لأننا كنوسخوها بزاف ديال الزبل، غنقولو car on la pollue. هاد لا راه كتعود على لا goutte d'eau، أننا نلوثها لا pollue avec غنقولو beaucoup de déchets ولا des ordures. beaucoup de déchets. السؤال هنا الرابع الثالث شفناه، وبي بعدا مازال بي يعني تابع لهاد الثالث. بي شنو كتقول؟ que faut-il faire pour la rendre contente؟ شنو خصنا نديرو باش نردوها فرحة، تولي فرحانة، يعني العكس ديال هاد الشيء. شنو خاصنا نديرو؟ ne pas la polluer tout simplement، ما نلوثوهاش. et jeter les ordures، ما يقدناش les ordures dans les ordures هما les déchets dans la poubelle، السطل ديال الزبل. رابعا ما كتبانش مزيان dans la poubelle. شوفوا هنا رابعا قال complète les phrases. l'eau est ماذا؟ الماء ثمين. ليش قلنا قبيله il ne faut pas نوسخو؟ اذا اش غنقولوا؟ l'eau est précieuse. précieuse كون كانت مذكرة غنقولوا précieux pour tous. هنا il ne faut pas ما خاصناش لا polluer، خاصناش نلوثوها. ديك لا راها ها كتعوض الماء. واضح؟ هذه هي الصفحة 150 انتهى.